يذنب، قد يكون الأنبياء المعصومين، لكن حنا بشر. لهذا بالحديث الرسول عليه الصلاة والسلام يقول: والذي نفسي بيده لو لم تذنبوا لذهب الله بكم. تخيل، لو لم تذنبوا لذهب الله بكم ولجاء بقوم يذنبون فيستغفرون فيغفر الله لهم. كذا إرادة الله. الله خلقنا يا إخواني، ترى أنا نودي أنكم تركزون تركيز مو 100%، 110 عشان نستفيد، لأنه إذا حلينا الإشكال بإذن الله ترتاح، بإذن الله أنت تكون من الصالحين، أنت من الصالحين، وبإذن الله أنت من أهل الجنة من الآن. بس نفهم اللعبة يا إخواني. ترى الشيطان من سنين راثع فينا ومطيحنا بالحرام، ونطيح إخواننا وعيالنا وبناتنا بالحرام، وهم المساكين يحاول أنه يصل إلى مرحلة أنه ما يذنب، أنا ما أبغى أذنب، ما تقدر تصل إلى مرحلة ما تذنب. هذه حطها في قائمة المستحيلات. قائمة المستحيلات. يعني إذا كانوا الصحابة رضي الله عنهم ما وصلوا إلى هذه المرحلة، أفتظن أنك تصل لها أنت؟ الصحابة وصلوا إلى المرحلة هذه؟ لا. في صحابي وصل إلى مرحلة أنه ما يذنب؟ لا والله. يذنبون ويخطئون، وبعضهم يعاتبه الرسول، وبعضهم يفتح له باب التوبة، وبعضهم يجي يبكي للرسول من حر الذنب، بعضهم يجي يقول يندب صدره، يضرب صدره من حرارة الذنب: يا رسول الله فعلت كذا وكذا، وهذا يقول: يا رسول الله أنا قبلت امرأة، وهذا يقول: يا رسول الله فعلت كذا وكذا. وأحيانا يبكون، أحيانا بعضهم يهجر مجالس الرسول ويروح يقول: أنا فعلت ذنب، فيفتح لهم الرسول باب الأمل، يقول: يا حبيبي الغالي، الله سبحانه وتعالى ما خلقك عشان ما تذنب. الله سبحانه وتعالى يبغاك إذا أذنبت ارجع. فحنا مشكلتنا مو بالنقطة الأولى، مشكلتنا بالنقطة الثانية. وش النقطة الثانية؟ الرجوع. أنت كيف حالك بعد الذنب؟ ركز معي، كيف حالك بعد الذنب؟ مو أثناء الذنب ولا قبل الذنب. قبل الذنب تلقاك مثلا متهيئ أنك ما تعصي وحريص، ولكنك وقعت وزليت. لكن وش وضعك بعد الذنب، بعد المعصية؟ تجد أن الرجل الصالح بعد الذنب يتوب إلى الله ويستغفر ويرجع ويبدلها بحسنات، وهذا هو الرجل الصالح. الرجل الغير صالح للأسف يقع في الذنب ويصر عليه، ويقع في الذنب الثاني ويصر عليه، ويقع في الذنب هذا ويتبعه بذنب آخر، ولكن ما في توبة، ما في رجوع، ما في إقبال، ما في ندم. وهذا الفرق بين الرجل الصالح والرجل غير الصالح.